السلام عليكم. اليوم بنسوي معكم كيك محشي زبيب. نشوف الطريقة. أول حاجة عندنا 3 بيضات، رشة فانيليا، كوب إلا ربع سكر، ونخلطهم مع بعض كويس إلين ما يذوب كل السكر ويصير الخليط بهذا الشكل. حاليا بحط نص كوب زيت وكوب حليب ونخلطهم مع بعض كويس. حاليا بنخل الدقيق مع ملعقة كبيرة baking powder، كوب ونص دقيق طبعا، واخلطهم بهذا الشكل. حاليا بحط ربع كوب زبيب واخلط كل المكونات بهذه الطريقة. حاليا بحط الخليط في قالب او في صينية، رشة زبيب من فوق اختياري، وناخذ على الفرن على حرارة 150 من 45 ل 50 دقيقة، وهذا الشكل النهائي. طبعا حاليا بنترك الكيك يبرد تماما، بعد كذا بنطلعه من القالب او الصينية ونزينه بسكر بودرة ونقطعه، وهذا الشكل النهائي. وبس كذا، وعليكم بألف عافية.